السلام عليكم اعزائي الكرام وتحيه تقدر لكم. معكم نبيل التكنيسيان. عندنا هاد الفرن الكتريك غوتنا السيد من حمريه نوع ويربول. المشكل ديالو ما كاش يسخن ياك اخويا، ما كاش يسخن. دابا الشريف دابا ناضي بسم الله. ها انت سيدي، ها هي دابا خدامه اخويا، شتي ريزيستونس الحمد لله. ها السخونيه اللهم بارك. ها انت اخويا راك ناضي، والله يسخن لك اخويا. ها انت ها هي ناضيه اخويا، ها الامور ديالك شاله. حتى البوله ما كاش تعطي واقيلا. لا كانت مزيان فوالا دابا الحمد لله، دابا راه السخونيه راه مزيانه، ها هي شاله وبصحه وراحه اخويا. انا غادي نطفيها. ها انت اخويا صافي، بصحه وراحه.